الآن سيدي سليمان تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، معالي الوزراء، السادة النواب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا القانون أنا مانيش واجد له من الناحية العلمية والناحية الأكاديمية والطرح الإداري. أنا باغي نمشي لأرض الواقع. أولا معالي الوزير، هذا الشيء كان سابق على توليك الإدارة، ولكن هذا ما يعفيكش من المسؤولية. أوني أوبليجي باش ندو لاكتيف الباسيف، ولكن كمان هذا قبلك. حينما تقول باللي أن رخص الاستثمار هي رفع التعليق هو من صلاحيات الحكومة، أنا تاني باغي نتدخل كنائب، لأنني أنا كنت في العهدة اللي فات هذه الرخص تخصصت كيما الطاكسي، الطائرة الطاكسي اللي تهز 20 مقعد، حنا وافقنا عليها في برلمان. إذا واش هي ليوتيليتي تاع برلمان؟ إذا الحكومة هي اللي تصببها وهي اللي تصحيها، واش يدير البرلمان؟ واش قاعد يدير البرلمان؟ إذا الحكومة هي اللي تطلق رخص الاستثمار للخواص، والحكومة هي اللي تجمد، والحكومة هي اللي تطلق، إذا علاش مر القانون عبر البرلمان؟ إذا المراقبة البعدية اللي كنا نقولوا عليها في الميزانيات اللي يسموها لها تسيير نتاع في النواحي المالية لا جدوى منها. يفترض أن تعاود ترجع لنا الحكومة وتخبرنا حنا قاعدين بوشبي، حنا وافقنا على قانون والحكومة اليوم مريضة رخص الاستثمار، وحنايا البرلمانيين ما قادرينش نجاوبوا علاش. يملك سرها إلا الحكومة. إذا حنا واش رانا قاعدين نديروا حنا؟ أنا راه غيضاني عمري إلا كان أنا ما عنديش بلاصتي في الجزائر هنا وكممثل تاع الشعب نروح لدواري. الله علم ما كنتش فاهميني. إذا نفوتوا قانون ومن بعد تتصرف فيه الحكومة وحنا نبقاو جاهلين علاش ما صدرش المراسيم التنظيميه ولا علاش التطبيقيه ما صدرتش وعلاش لي با مي اون سيرفيس. هذا القانون اللي درناه البرلمان وما يحكمش البرلمان. إلا هو كان خطر على الدوله قولوا لنا، روحوا ورجعوا لنا نناقشوا. قال سيدي من الحكومه ما طلقتش هذه رخص الاستغلال للخواص لان هالقضيه حينما نتفقوا بان هذا يسبب ضرر لامن الجزائر ولا اقتصاد الجزائر رانا معاكم ونقولوا البرلمان موافق. كي كذا نحترم. باغي نمشي لك انا ما نهضرش، خلونا على الصياغه الدوليه اللي كنا دايرينها. انا مانيش باغي نمشي للصياغه الدوليه، باغي نمشي للصياغه الداخليه. ونعطيكم مثال حي قراوها كي تبغوا. حنا من السنين ناظمنا، نعطيكم ان شيونتيون ولايه النعامه، درنا طياره جرينا عليها، درنا طياره. يفترض ان الطياره ديماري نهار 2 افريل لحد ما جاتش والخميس ما جاتش. خبرونا علاش. احنا اهل المنطقه يغيظنا الحال، واش راكم حاسبين فينا؟ اذا هو الشعب ما كاينش ايرا الجيري علاه ما ديرش ترويج للبضاعه نتاعها؟ حتى كنا نحسوا بانهم راهم دايرين فينا مزيه. باغي دير طياره ما راكش جايب الذراع اخويا، دير لنا الترويج، لان الشعب عنده ثقافه الكار. البيس يدير 800 كيلومتر ويجوا لهنايا الخروبه، تجي المئات نتاع الناس وما يجوش في الطياره. علاه؟ لانهم فقدوا عنصر الثقه. حنا اللي قارين زعما برلمانيين ما نجوش في ديك الطياره لان ماناش عارفين ها تجي ولا ما تجيش. وجيسكا بروف دو كونترير اليوم اللي راني نهضر عليكم في قبه البرلمان انها نورمالمون البروغرام يقول تبدي طياره تاع راجيري تجي تحط في مطار مشريه الشيخ بوعمامه نهار 2 افريل لحد ما جاتش ونتاع الخميس اللي دير ترونزيت الورقله ما جاتش. اذا خبرونا واش هي. هذا استعلاء، استنعاج، استكبار. شنو هو هذا؟ احنا شعبنا نضمن من الجزائر ولا لا؟ الى ما كانش الشعب ديروا لنا الطاكسي تاع 20 واعطوها الرخص. كي باغي نديروا؟ واش من لغه نهضر بها انا؟ واش من لغه؟
مانيش لاقي اللغه اللي نهضر بها. انا مانيش جاي هنا غير قال ودي بناء على الالتزامات الدوليه قال رانا خايفين من الدوله. تدابر معالي الوزير كاين واحد الحاجه شكون هذا؟ غادي يزيد الدقيقه الله يرحم الوالد. لص